من القاهرة. ملأوا الدنيا وشغلوا الناس بفكرهم وعلمهم، ما يمثل عمقا في الدلالات ونضجا في الرؤى. مع محمد عيسى في حضرة عالم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي المستمعين، أهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة من هذا البرنامج. أعزائي المستمعين، عالمنا يعتبر من أبرز العلماء المعاصرين ليس في مصر فحسب بل على المستوى العربي والعالمي. ولد عام 1968 بمدينة أسوان، وحصل على درجة البكالوريوس في الميكانيكا عام 1990 بكلية الهندسة جامعة الزقازيق بتقدير امتياز مع مرتبة الشرف أول الدفعة. كما حصل على درجة الماجستير عام 1994 بقسم هندسة القوى الميكانيكية بكلية هندسة الزقازيق، وحصل أيضا على 98 بقسم هندسة القوى الميكانيكية بكلية هندسة الزقازيق بنظام الإشراف المشترك مع جامعة فرجينيا تك بالولايات المتحدة الأمريكية. هو أستاذ القوى الميكانيكية من عام 2009، كما عمل أستاذا للقوى الميكانيكية من عام 2010 وحتى عام 2015 بقسم الهندسة الميكانيكية بجامعة القرى بمكة المكرمة بالمملكة العربية السعودية. عالمنا زميل المؤسسة الدولية للطاقة باستراليا والجمعية الأكاديمية والعلمية للعلماء بالهند، وزميل مشارك بالمعهد الأمريكي للطيران والفضاء، وهو عضو الجمعية الأمريكية للمهندسين الميكانيكيين والجمعية الأمريكية للكيمياء وجمعية الرياضيات التطبيقية والصناعية ومعهد أثينا للتعليم والبحث. ذكر اسمه عدة مرات في الموسوعات العالمية. من هذه الموسوعات مركز Who is Who بالولايات المتحدة الأمريكية، و International Biographical Center IBC Cambridge England، و American Biographical Institute ABI. نشر عددا كبيرا من الأبحاث في الدوريات والمجلات العالمية المصنفة والمؤتمرات العالمية والتي تم ذكرها في كثير من المراجع. أشرف على رسائل الدكتوراه والماجستير ومشاريع التخرج في مصر والسعودية. هو عضو في فريق بحثي في السعودية حاصل على 5 براءات اختراع. هو سكرتير عام المؤتمر الدولي لديناميكا المواقع في الدورتين 12 عام 2016 و13 عام 2018. هو المنسق العام للمؤتمر الدولي لديناميكا المواقع في الدورات 8 و9 و10 و11 من عام 2006 إلى عام 2013 بالتعاون مع الجمعية الأمريكية للمهندسين الميكانيكيين. عالمنا هو الأستاذ الدكتور أحمد فاروق عبد الجواد، أستاذ هندسة القوى الميكانيكية والوكيل السابق لكلية الهندسة بجامعة الزقازيق لشؤون الدراسات العليا والبحوث. أهلا بك معنا ضيفا عزيزا على موجة إذاعة البرنامج الثقافي دكتور أحمد. أهلا بك أستاذ محمد، أنا سعيد بالوجود معكم. بداية، هل لنشأة عالمنا تأثير في توجهه وعطائه العلمي؟ طبعا الحقيقة أنا مواليد أسوان، رغم إن أنا مش من أصول من بحري زي ما بيقولوا، يعني من الدقهلية. الوالد والوالدة من محافظة الدقهلية من المنصورة يعني. إنما
الحقيقة أنا مواليد أسوان لأن الوالد والوالدة كانوا بيشتغلوا في أسوان. الوالد كان مهندس في وزارة الكهرباء، والحقيقة وصل يعني وظائف كبيرة يعني في وزارة الكهرباء قبل أن يحلل المعاش يعني رحمه الله. والوالدة طبيبة ربنا يديها الصحة يعني، وكانت برضه بتشتغل في أسوان يعني. الحقيقة الوالد كان بيشتغل في محطة كهرباء خزان أسوان. المحطة دي ابتدت يعني دخلت الخدمة وابتدت تولد كهرباء قبل السد العالي. كان في الفترة دي في إنشاءات السد العالي. أنا اتولدت سنة 68 طبعا. لما ابتدى يشتغل السد العالي ابتديت أنا يعني أكبر زي ما بيقولوا كده وأعي ما حولي. كنت يعني الوالد بيصطحبني لمحطة الكهرباء في خزان أسوان، ولسه صوت التربينات في عنبر التربينات لسه صوته في ودني إلى الآن يعني رغم سني الصغير يعني. كذلك كان دايما نعمل زيارات للسد العالي ونقف على جسم السد ونتحرك عليه. طبعا ده أثر فيا جدا يعني تكويني الهندسي ويعني رؤيتي للحياة من منظور هندسي تأثرت فيه بشدة بالوالد يعني. بالأخص الوالد كان يعني أنا أزعم إنه كان مهندس كويس جدا يعني الحقيقة، وكان شجعني لممارسة اللي هي المهارات اليدوية يعني. طول عمري أحب أمارس مهارات يدوية في النجارة، الدوائر الكهربية، الحاجات اللي زي كده يعني. الحكاية دي فضلت مأثرة فيا جدا، وفضل كل تركيبي الثقافي والتفكير والعلمي متجه للهندسة بشكل كبير يعني. ودي الحكاية مش كده بس يعني، أنا نشأت في وسط كل المهندسين تقريبا يعني. فكانت كل اللغة اللي حواليها لغة هندسة، المشاكل اللي بتحصل مشاكل هندسية. في تعامل كبير قوي حواليا من فنيين وصناعية وعمال، سواء عمال مهرة وعمال عادية وهكذا. فالحاجات دي كل تأثير أثرت فيها جدا يعني. وبالتالي مع تطور الزمن والواحد كبر في السن وكده، وابتدينا بقى نخش مرحلة ثانوي. اخترت ثانوي رياضة، قسم رياضة عشان أخش هندسة. الحمد لله جبت مجموع كويس جدا يعني كنت جايب 96%. الكلام ده سنة 85، فده مجموع كويس قوي للجيل بتاعي يعني. عارف المستوى والرينج بتاع درجات الثانوية العامة في الوقت ده يعني. فدخلت هندسة واستمريت بقى في المسيرة يعني. متأثرت طبعا بتخصص الوالد رغم انه كان بيشتغل في وزارة الكهرباء، لأنه أساسا تخصص ميكانيكا. وزارة الكهرباء معروف إن بيبقى فيها عشان محطات في تخصصين ميكانيكا وكهرباء يعني، عشان محطات توليد الكهرباء. وبرضه أنا استمريت في نفس الاتجاه لقسم الميكانيكا يعني. هل للوالدة تأثير في نشأة عالمنا؟ الحقيقة الوالدة زي ما أنا قلت هي طبيبة يعني، بس هي دفعتني بشدة في القراية. هي كانت تحب القراية ولا زالت رغم السن دلوقتي، إنما حريصة دايما على القراية والثقافة يعني. هي زرعت فيها الحكاية دي بكثافة، إن أنا القراية والثقافة في وقت كانت مصادر الثقافة والقراءة والمعلومات محدودة. وإحنا كنا في مدينة أسوان، كان فاكر يعني بتجيلنا الجرائد في توقيتات معينة، بتجيلنا المجلات زي ميكي وسمير. طبعا جيلي برضه عارف الحاجات دي كويس. فكانت الوالدة حريصة إن هي يعني زي ما بنقول كانت الأعداد محدودة وكانت بالحجز يعني، لازم نروح لراجل بتاع الجرايد ونحجزها. كانت هي الحقيقة حريصة على الحكاية دي جدا. بس برضه الدولة كان ليها دور كويس الحقيقة في الوقت ده يعني. كان في أسوان أنا أذكر فرع دار المعارف كان كويس قوي. كنا احنا يعني زباين مستديمين في فرع دار المعارف ده. كانت الوالدة حريصة إن هي نروح دايما نشوف الكتب الجديدة ونختارها. أنا من سني كان صغير أنا وأختي يعني. أنا أختي برضه أستاذ في كلية الهندسة، أستاذ قوة كهربية. تأثير الوالدة في الثقافة والحاجات دي كويسة جدا يعني. ولا زلت أنا إلى الآن أحب القراءة في كل الموضوعات يعني، والموضوعات الثقافية في كل المجالات بتجتذبني جدا يعني. دكتور أحمد، هل كانت لك هوايات خاصة في مرحلة التعليم ما قبل الجامعي وكان لها تأثير في نشر الرسالة العلمية بعد ذلك؟ أولى هواياتي الحقيقة كانت القراية والثقافة.
يعني كنت دايما أحب القراءة، أشوف فين المكتبات، وكان منتشر كتير أوي المكتبات اللي هي العامة وكده في النوادي وفي المدارس وفي حاجات كتيرة أوي. أتمنى التفكير ده والرؤية دي ترجع تاني يعني. فكنت أنا حريص جدا على القراءة يعني. القراءة بتوسع المدارك وبتدي نوع من الرؤية ونوع من التخطيط المستقبلي لأي فرد، حتى لو في سن صغير الواحد لسه ما بتبقاش خبرته كبيرة ورؤيته للأمور مش واضحة، إنما القراءة والثقافة بتدي البعد كويس أوي. النقطة التانية إنها بتدي صبر ومثابرة. بالإضافة لكده أنا كنت دايما أحب المهارات اليدوية يعني، ممكن ده أنا متأثر بالوالد يعني. فكنت دايما أحب لحد مثلا المرحلة الإعدادية أحب الألعاب اللي هي الميكانيكية والميكان والحاجات دي. الحاجات دي بتدي تخيل وبتدي ثقة بالنفس كبيرة قوي، وبتدي الواحد قدرة على إنه يبدع ويتخيل أشياء جديدة يعني. المهارات دي دلوقتي يعني أيام لما أنا كنت لسه في مرحلة ابتدائية وإعدادي ما كانتش الحاجات دي سهلة يعني، مش متوفرة بسهولة، بس عندي الأسرة كانت حريصة على توفير الوسائل المساعدة يعني. دلوقتي الحاجات دي موجودة وعلى النت يعني الأمور أسهل بكتير جدا. في على اليوتيوب في لو نقدر نسميها بلغة دلوقتي اللي هي بروجكتس كتيرة قوي تقدر تساعد الأطفال وتساعد الطلاب حتى لحد المرحلة الثانوية إن هم يعملوا بروجكتس ويعملوا مشاريع بسيطة بأفكار وبوسائل بسيطة بشكل سهل وميسور يعني. الحكاية دي ما كانتش متوفرة الحقيقة واحنا اطفال او يعني واحنا داخلين على واحنا في سن المراهقه وكده يعني. الاسره ساعدتني جدا في الحاجات دي. انا كمان من هواة جمع الطوابع يعني، عندي مجموعه من الطوابع كويسه جدا الحقيقه يعني، وجمع العملات طبعا برضو. وبالاضافه لكده زينا كلنا كنت بحب العب كوره يعني، كره القدم يعني. كنت دايما احب اقف باك وكنت باك كويس يعني، بس مع دخولي الجامعه توقفت يعني. ما هو الدافع الرئيسي لتوجهك لدراسة العلوم الهندسية بالذات؟ الحقيقة هو النشأة كان لها تأثير كبير قوي. أنا أزعم إن أنا تأثرت بالوالد جدا يعني. بالإضافة لأن أنا عندي الأسرة إلى حد كبير، الوالد والوالدة يعني كانوا محبين جدا لعملهم، مخلصين ملتزمين. النوعية دي والطبيعة دي بتلائم الهندسة بشكل كبير قوي يعني. فأنا تأثرت بالوالد بشكل كبير وتأثرت بالنشأة والوسط المحيط بي. بالإضافة طبعا إن هو بيبقى فيه عوامل طبيعية في شخصية أي فرد يعني. فالعوامل الطبيعية دي بتتوائم استعداد ذاتي بتتوائم مع النواحي الهندسية أكثر من التخصصات التانية يعني. بالإضافة إن أنا الحمد لله طول عمري في الدراسة متفوق جدا يعني. فطبعا ده سهل عليا دخول الكلية اللي أنا أختارها يعني، كلية الهندسة. بعد حصولك على بكالوريوس الهندسة بقسم الميكانيكا، توجهت للحصول على درجة الماجستير. ما هي أطروحة رسالة الماجستير؟ وأنا أحاول أبسط الأمور يعني، خاصة لو في من المستمعين بكل تأكيد غير متخصصين يعني. أطروحة الماجستير كانت دراسة تطور الطبقة الجدارية على سطح مستوي في ظروف التحول الطبيعي والاصطناعي. وأنا أحب أذكر المشرفين اللي كانوا مشرفين عليها في الرسالة، أصحاب فضل عليها الحقيقة، والأستاذ الدكتور محمد رافت شعلان من جامعة الزقازيق، أستاذ دكتور إبراهيم شبكة من قسم طيران الفضاء جامعة القاهرة، دكتور أحمد عبد سلمان من كلية الهندسة جامعة الزقازيق. الماجستير بتاعي كان في الحقيقة الطبقة الجدارية دي اللي هي بنسميها الباوندري لاير، بتبقى طبقة ملاصقة للأجسام أو الأسطح اللي هي في حالة حركة في المواعي اللي هي سواء كانت غازات زي الهواء أشهرهم طبعا الهواء أو سوائل أشهرهم المية. في حركة الأجسام زي العربيات والقطارات والأتوبيسات والمراكب وهكذا بيبقى فيه أسطح كبيرة، والطائرات حتى جناح الطيارة الكبير يعني، ونقدر نمثله كما لو كان سطح مستوي. السطح المستوي ده نتيجة لوجود الفيسكوستي اللزوجة والاحتكاك بتنشأ حاجة اسمها الطبقة الجدارية. الطبقة الجدارية دي بتبقى طبقة صغيرة ملاصقة لسطح المتحرك اللي عندي، وهي بتأثر الحقيقة في الاحتكاك، بتأثر في اللي هو الدراج اللي هو المعوقة،
وبالتأثير الأساسي بيبقى في المنطقة دي، لأن احنا كل ما ابتعدنا عن الجسم تأثير الجسم على الوسط المحيط بيقل جدا. عشان نفهم الحكاية دي ببساطة نتخيل كده إن في عربية بتتحرك، العربية دي لو ملاصقة لحد فينا، لأحد الأفراد يعني، هنسمع صوتها وهنحس بالهواء بتاعها وهنشوفها. لو العربية بعدت شوية، لأن أنا واقع قريب قوي من العربية في الحيز بتاعها، لو العربية دي بعدت شوية أنا هسمع صوتها وهشوفها بس مش هحس بالهواء بتاع الحركة بتاعتها. طب لو بعدت جدا أنا يا دوبك هشوفها بس تتحرك من بعيد، إنما مش هسمع صوتها ولا هحس بتأثير الهواء بتاعها. يبقى كلما ما اقتربت من الجسم المتحرك في الوسط اللي هو الوسط المائع اللي هو الهواء أو المية بيبقى التأثير كبير. فالتأثير في الطبقة الجدارية دي بيبقى مهم جدا. ده كده ببساطة بنسميها طبقة جدارية لأنها ملاصقة للجدران المتحركة. طبعا عملية نسبية، ممكن الجسم يكون هو اللي بيتحرك أو المائع هو اللي بيتحرك. توقيت الماجستير بتاعتي خاصة بالطبقة الجدارية. احنا عندنا أنواع السريان بالنسبة للموائع نوعين أساسي. في سريان انسيابي اللي هو بنسميه لامينار فلو. في الحالة دي اللي هو السريان المنتظم، يعني جزيئات الماء بتبقى منتظمة، جزيئات ماشية في صفوف متوازية. الطاقة بتاعت الجسيمات أو الجزيئات بتاع الماء وهي بتتحرك بتبقى قليلة بسيطة يعني. في الحالة دي بيبقى شكل الماء بيبقى منتظم. احنا مشوفش طبعا المية والهواء، لكن في وسائل ان احنا نشوف المية والهواء عشان نبسط العملية. لو في عندنا جسم كبير بيتحرك اتوبيس ولا حاجة وبعدين في عفرة كده او شوية تراب او نزل عن الطريق، بنبص نلاقي من ورا الاتوبيس ده بيبقى فيه زي دوامات كده. الدوامات دي اللي هي دوامات الهواء دي موجودة على طول، بس نتيجة لوجود البارتكلز يعني الجسيمات بتاع العفرة احنا عرفنا نشوفها. ففي وسائل مساعدة بنقدر نشوف بيها شكل الماء يعني. ففي حالة السريان الانسيابي بتبقى جزيئات الماء مستقيمة كده ومنتظمة هنا في الماء. النوع التاني من السريان هو السريان الاضطرابي، من اسمه كده إن بيبقى فيه دوامات ولخبطة وجزيئات الهواء متداخلة مع بعض في جزيئات الماء تصطدم مع بعضها وتعمل زي دوامات صغيرة. معظم الأنواع السريان اللي عندنا في الحياة هو سريان اضطرابي. التحول من السريان اللامينر اللي هو الانسيابي إلى السريان الاضطرابي اللي هو التربلنت ده كان محل الدراسة لرسالة الماجستير الخاصة بيا يعني. لأن في منطقة وسط ما بين الاثنين اللي بنسميها الترانزيشن ريجن أو منطقة التحول من سريان انسيابي لسريان اضطرابي. طبعا دي بتخضع لمؤثرات كتيرة قوي يعني، منها سرعة الماء، مستوى الاضطراب في الفري ستيل زي ما احنا بنقول، او في مستوى الاضطراب على مسافات بعيدة قبل الوصول الى السطح او الجسم نفسه يعني، شكل السطح نفسه، الخشونة بتاعته او النعومة، الحاجات من هذا القبيل يعني. فكان ده محل الدراسة بتاعتي. دكتور أحمد، لماذا اخترت هذه الأطروحة بالذات وقتها؟ في الحقيقة لأن التطبيقات بتاعتها كبيرة قوي يعني. كل الفيهيكلز الرود فيهيكلز اللي هي العربيات اللي بتتحرك والسيارات، عامل مؤثر فيها جدا هو الطبقة الجدارية والاحتكاك اللي بيحصل. عشان نتفاهم الحكاية دي احنا عندنا السيارات بنحرص انها تكون السطح بتاعها نظيف كده وبيلمع وبندهنه كويس وبتاع مش عارف ايه، وبنعمل له بوليشنج، وكل ما كان سطح السيارة ناعم وجميل احنا بنبقى بوليشنج اي تلميع بالظبط. في الحقيقة ده مش بسبب بس الشكل الجمالي، أو بسبب إن نظم المرور أو قواعد المرور يعني بتجبرنا على كده عشان العربية تبقى في حالة كويسة. لا، في عامل مهم جدا اللي هو العامل الايرودايناميك أو النتيجة للاحتكاك. كل ما كان السطح ناعم كل ما الاحتكاك قل. طب الاحتكاك ده مؤثر؟ بيأثر جدا على استهلاك الوقود. وناخد في الاعتبار ان العربية والسيارة بتمشي لمسافات كبيرة قوي، تستهلك كمية كبيرة قوي من الوقود، وفي عندنا عدد كبير قوي من السيارات، وبالتالي عندنا مئات الملايين من السيارات في العالم. وبالتالي لو قل الاحتكاك بيقل استهلاك الوقود، وبالتالي بيحصل توفير لكميات مهولة من الوقود، وتوفير كمان في الفلوس اللي بتدفع في الوقود يعني.
أي تعد هذه الأطروحة أحد العوامل الهامة التي يأخذها صناع المركبات على مستوى العالم. طبعا شكل العربية الانسيابي اللي هو الايروديناميك شيب، يعني معظم العربيات من بعد سنة 2000 تقريبا واخدة شكل انسيابي معين. الشكل ده هو في الأساس لتقليل معاقة الهواء، وبالتالي توفير استهلاك الوقود وزيادة سرعة السيارة مع قدرات أقل للمحرك وهكذا. أحد العوامل الأساسية في المعاقة هي الاحتكاك. فلما يبقى احنا فاهمين كويس قوي لأن سطح السيارة الجانبي أو الأمامي أو غطا الموتور زي ما احنا بنقول أو سقف السيارة دي كلها كأنها أسطح مستوية، يعني بتبقى واضحة جدا مثلا في الأتوبيسات، يعني سقف الأتوبيس والجوانب بتاعته ده سطح مستوي كبير يعني. وهم فاهمين كويس قوي إيه اللي بيحصل في الطبقة الجوارية على الأسطح دي والاحتكاك والمعاقة وإزاي نقللها، إزاي بتحول الفلو من انسيابي لاضطرابي وإمتى وإزاي أنا أقدر أتحكم فيه. ده كله طبعا بيبقى مفيد جدا في الدراسات الخاصة بالسيارات والنوعية المشابهة من الأجسام المتحركة يعني. هل كانت هناك نتائج تطبيقية لهذه الأطروحة بعد حصولك على درجة الماجستير وقتها؟ طبعا هو معروف ان عشان يعني احد متطلبات درجة الماجستير هو نشر بحث علمي او اكتر على حسب القواعد المنظمة يعني. فلازم بيتنشر منها البحث، وانا نشرت فعلا بحث ايامها. وبالتالي احنا يعني لازم نحط في الاعتبار ان يعني الابحاث الهندسية بصفة عامة ابحاث تطبيقية، يعني بنسبة كبيرة جدا سواء الماجستير والدكتوراه للدراسات الهندسية بتبقى دراسات تطبيقية وفعلا يمكن تطبيقها ومش بصعوبة كبيرة يعني. هل كان لاختيارك لأطروحة رسالة الماجستير تأثير في توجهك لوضع أطروحة رسالة الدكتوراه؟ في الحقيقة يعني أنا في الماجستير كان في جزء عملي وجزء نظري. الجزء النظري مش بالمعنى الحرف النظري، يعني هو كان حسابي يعني باستعمال الكمبيوتر كومبيوتيشنال يعني. وكان في الوقت ده يعني أنا خلصت الماجستير سنة 94 كانت الفاسيلتي أو القدرات بتاعت أجهزة الكمبيوتر والخصائص بتاعتها ما كانتش قوية، الحاجة كانت ضعيفة يعني. الهارد ديسك كاباسيتي والرامات والسرعة بتاعته ووسائل الإدخال والإخراج كانت فلوبي ديسكس وحاجات كده. ناس جيلي يعني يعرف الحاجات دي كويس، كانت الأمور صعبة يعني. وبالرغم من كده في التوقيت ده أنا يعني اتحركت في اتجاه إن أنا أعمل دراسات على الكمبيوتر وكمبيوتيشنال وعملتها بنجاح الحمد لله. كانت حتى يعني الوسائل اللي بنتعلم منها البرمجة والكتب المتاحة والكلام ده ما كانش فيه النت طبعا. وزي ما قلنا بالرغم من صعوبة يعني التعامل مع الكمبيوتر في الوقت ده والوسائل المتاحة والكتب عشان نتعلم لغات البرمجة والكلام ده، بس يعني الحمد لله اتغلبت على الصعوبات دي. طبعا المشرفين بتوعي ساعدوني الحقيقة بشكل كويس الحقيقة يعني. الجزء العملي بقى الحقيقة ما كانش سهل، لأن احنا عندنا الفاسيلتي العملية مش سهلة أبدا، التعامل مع الورش والكلام ده. وفي يعني عندنا زي ما بقول يعني الصناعية عندنا الفنيين متعودين على حاجات معينة، بس لما نطلب منهم حاجات غير تقليدية هم مش متعودين عليها بتبقى الحكاية دي صعبة. وبالتالي أنا كان توجهي في الدكتوراه إن أنا ما اشتغلش عملي، إن أنا أشتغل كمبيوتيشنال، خاصة أنا كنت وصلت لمستوى كويس من الكمبيوتيشنال أو من التعامل مع الكمبيوتر ولغات البرمجة، وإن أقدر أتغلب على الصعوبات اللي موجودة في يعني الحسابات على الكمبيوتر والكلام ده. لأني ما حبيتش أكرر تجربة تاني إن أنا أشتغل عملي في الدكتوراه في ظل ضعف الإمكانيات العملية اللي موجودة عندنا يعني. فركزت في الدكتوراه لأن الدكتوراه بالكامل تكون على الكمبيوتر كومبيوتيشنال يعني.
وبالتالي الدكتوراه بتاعتي كانت كمبيوتيشنال بكذا تكنيكس كلها بتعتمد على الكمبيوتر يعني مع نمذجة على الكمبيوتر. أعزائي المستمعين، الحوار على درجة كبيرة من الأهمية ويحتاج منا إلى أكثر من لقاء أعد به إن شاء الله في الحلقة القادمة من هذا البرنامج. لكن في نهاية هذا اللقاء أتوجه بوافر الشكر والتقدير لعالمنا الأستاذ الدكتور أحمد فاروق عبد الجواد، أستاذ هندسة القوى الميكانيكية والوكيل السابق لكلية الهندسة بجامعة الزقازيق لشؤون الدراسات العليا والبحوث. ولكم تحيات زميلي من الهندسة الإذاعية محمد حسين. كنتم مع محمد عيسى في حضرة عالم.